زول فلاكونت على خير ربح مرة فلاكونت تيجي كسرون ثنومية تفاعلت لاشين كويزين شنو الزهرة تديني مرة مرحبا يسكت ترغوري ساكيت خماي كنت بسكوي رولي وشوكولا نفرسي داخل البنان اثن ديكوري ديالنا سو كاناج وشوكولا تزرم تاكويت لي زيتابيا يوثي ديا دي تزوره دي حويج بسكوي داش سيلاقني بسكوي كاع سلاقن 5 ملالين 5 ملالين كاع ديريت كلا تمبيراتور نتكوزين تسيلين 3 سماضين ماذا قال لك تعمت كفريجيدير اثنتي تكسمت انت قال متكوبان يحمل 5 دقائق تعاود انت تكسمت هذا حوايج غيد سكر كلاص سكر حرشوان الكاس نورمالمون سليغرام الحقيقه الا سليغرام مي زرا تحمل الكيسان سي بور سي خماس الكاس 5 ملالين يدس الكاس سكر حرشوان يدس الكاس الفارينه قال كاس كيان الفارينه تكساطر من جوه الفارينه خماطر من جوه الكاكاو اثن سيفا كيان تولي نتا كان كي جوست كان سفختن وهذه حوايج ديالنا لا فانيا ذوق الملح اللي تزوره درزق في ملالين عرفت داخل البيكنا 5 في دينار هذا نوع لا فانيا نعطيها مجاوز ستوره عقل ملح ذربيختي ملالين كان شطرتين تشاكاس ابري صرلو كاسني سكر افنجا دروين الماء يغالي ميلونجي ديال لقد يغال دا ملال لقد يغال بلون هادي روين كاع كي داك يستخدم ابيترا كنت زمان كتستخدم كباطو فين كسعنا راه نورمال كيف كيدير ميلونج داك الكوت كيدير كدا خاصك دير هذا اللي تمد داك الدنيا السكر ويولي ترى كتندار راه بيسكوين داك الكوت شي دقيق من داك داوي الفرينه ديال اكل الكاكاو ديال كنت تفكر لاستيس سوغم جايه تيديكم تصبوت من لينا كيما راه خدمت الفرينه روين تسويه واكين سكسيون كتاعنا كي خمجان ايوا شو ايوا كني غتكشموا في حريق الميلونج كاين الكوت وتصبوا ورا بيان سور ديالنا الفرينه ديال الكاكاو كاع كامل الكاسه كاع تفرقها في 3 دقائق وتشي فتيكلت خاطر ما تسمى الفتيكلت تصبت من لينا ابري مره الكويخ هذا الكسار المفساون الكسار المفساون استقوا غير ديالنا رويد خاطر ديالنا ما استقت نتا رويد اكتي صوب ويسين هكا كي توجور الكسار المفساون ما كنت ديجا فينا كومان ما شفنت تنمت فنجان رشطوح كومان ايغير كمان زريعه تصيك سانا بروبليم دو بيسكوي بيتفهم كان داك شي الدنيا سيغمون كنتي ان شاء الله لابارتي دي السلاطه دابا ديالنا كيف اللي تهجمت البلان البلايغيان اوبليجي نستخدم البابي كويسون اللي كتبوا ليش بيسكوي كسينا راه البابي كويسون باسكو شوك سايوال الزيت تكيوان اوتوماتيكمون غادي نسقسو فلا البلان كنت داوي بيسكوي نيلو كيستوالي نتا كاع ديالنا وشتو نتا راه مالا ثابون تبلا قرا تقيم الفرينه وكسر تجمع مره ابري السمساوير ديالنا مالا السمساويه تستقوا نتا السمساويه هاد زرتوري كلا 30 السمساويه تحبس ترا كنت نخاتيها السمساويه تازاليس كان جوست اتقاعض الفور هذه لي شعل مقبله كتكوماسي قال ديال يحمى شعل متسف 180 180 دوغري هتقرا نتا بسكوين خوت الوقت ديالنا يرنو ايوا كنا كنتي ونا بسكوين خوت وتديباسي نتا راه 8 دقائق المض 10 دقائق با بليس اين كانوا 10 دقائق كنتي ديفا ذا قران سمتها ديالنا تاكيت صوص مقبله تقرا نتا بسكوين خوت الكوشه خفضمت تيكلت سنه بري ديريكت الفور
بسكوي ميكوا تجي تصمم لابيتود ني تسرو لي مت بسكوي كان كني حما تجم تخمم ديك سيرفيتا طرشونو ينتهن سي با لابيل مشكي قلنا بسكوي وكا حوايج راه كويت تكسرنا راسي بيان بسكوي مشكي قلا درقاق هذا نصمم زكلي نيكوا خذ لعبه سيسه كني تعجب ثرولي غسخنا كني هو ساعه داكي لا شونتيان تسالي غد زقل الكاس لا شونتيان زقل الكاس كوامان يسمعون وفي غير كتخمر عيني كومبليكين باسكو مازال نخدم الكاناج سوين نيرون حوايج غادي يجي السيرو يبان حوايج شوكولا تارتينير حوايج غادي غنا يبان سين يبان لك كي تولي مداكيا في ذاك موك سطاو بسكوي سوف البابي كويسون سينيتور مالغري البابي كويسون مي غاثاني طاع كنتي ديري غير كي راس تخدم تقلب نتا البسكوي داك النخوت كيسكوات سيرو سير السيرو غوري اداوير السيرونيا جوست سو كانسو استساعدك كي داكي ثورا ويطيع راه مي اوبليجي كنتي تيني غير كومتي زرير باش تصي ديك تمن قاتي دي ستار وبسكوي مالغري نخمس طابي كويسون سي نورمال باسكو تيملالين د الفرينه د السكر دايا استساعد دير مره سيرو باش كيف تطعو بسكوي هكايا ارس خدمت ابري تكسمت البابين داك النكوت نورمال وتحدمت ديالنا هذايا القلبه السوا شي طوح ماشي عطاس باسكو هذا نسخمر البنان هو كنوت في القرا شي طوح كان زلوتي كي ورا موت واحد على داخل تاع وشت لاني قالوا حملنا راه كنت سقين ما تحمل مدار ديالنا بس خدمنا مدار زمرت ديالنا تسيروي بيان تريكوبيرينت سويفكي سو جو اكني كنت عاجب كي لقينا نستخدم غير عطاس ابري هذا شي ساعه اورين ساعه شوكولا تارتينير كنت ندير شوكولا تارتينير ديال الزوره مقبل لا شونتيان واحد يساوي واحد 3 طنجة العاليه هادسير اميك رسم مسوي عكويت شوكولا هكا تسدو العكويت في البسكوين داكلاو مي صراحه سلاقه العقل الا قد حذره باسكو البسكوي اثن فراجيل ابري شوف لا الشوكولانيا نسرلو لا كلشي لقيتي لي شطح ترققت لا شونتيان وكني يتعبي ورا كيف يعملها تيتسلحوا كيكيا سمحي لها ساعه ابري البنان هاد الشقشره بون البنان تزرمتي تدو ديعوج هاد السياره قاعده تسرسا يون داكيا هذا بلوغ وايض زاتس ناوي تصودرا نقصر شي طوح هكاك ودابا هذا مزيان روليغ كان كنسوف البابيين ديال كل هذا روليغ تغسلو داليو وتيتجبد ربوري دائما هكاكيا نشري خدمه ديريكت على الكونجيلاتور وكنا ضيف لا فورميس ابري غندملي لا غورفون تنخدم لو غاناج شوكولا سلا كريم فريش لو طون على يسمير بسكوين داكلاو تخمايت كنت الكلاصاج راه تخمايت كنت بون فيك تعدن وقيله معايا كي كنت دني من بعد تنخدم بالوحي داش هادي حويجه غاديه الحويجه لا كريم فريش هادو وزنا مثلا زيرو لا كريم فريش نستخدم على كيكيا 100 غرام دقيقه حتى 110 معليش حوجه 110 كنت خممت 100 كان 100 غرام ماكيا نتسرسا طاوات نغرق كاسونت نخلف شي طاح قبيليتنا ولا كيبقى تسرسا دركم هاد الزمر كان كني 100 غرام شوكولا القيس لا كريم فريش القيس الشوكولا لا كريم فريش يومي دركم هذا نوع فلس الشوكولا اللي داك زرمت الشوكولا نوار الشوكولا بلون ايوا شو كي ساعه داك الشوكولا نوار وفغي غير نوار فيري فورم فغي مارون ساعه غير الغوري مارون الوغ خلطاس شوكولا بلون هو كان دفا الترويح لا كريم فريش كان كنتحمى كنا تفسير ترويح مليح ابري داش سرنو حتى نجوز لا مارغرين ايوا كان هاد التبعيه
هاكي مي الكلاصاج لا كريم فريش يسهل مليح. تيقاتي نيكس عندنا بروبليم تفتر لا كريم فريش باسكو لاني نتقن نتمزوار زقس من بعد بالك زكينا ما سايع الوقت كنتي تفيلمي الكلاصاج يكي سهلن يقرصن يديرنا ويحوج على لا كريم فريش ميفسيان نعاود نكيد اسمعلو لا ماركارين سانو داكيا كاكيا ثا نجوز وتشارارا مليحه تربيه ديالنا المتفسير داك يدو على البسكوينو هو كنا تيزما تكومونسي ستكسا هو كيا اريا وري صليحه من بعد هذيك سما غادي بسكوينو اكني فغير فيغ لي زورالن فغير رقاقن اكني كنت تعجب هكايا يستوالي نتاكا هذا دا شي يدقي من يدقي اثن كلاصيا الوحيد يكونت هذا غير الكلاصاجيو لي بسكويت نيتستفاكي سفلان نوكارياتش السرسمت الحيله تزديانتي وكنت تعاود نتجمع نتا الكلاصاجنيا وتتقام نتاع كي سوالي نتا كي كدغلاصيغ ديريكت ثاني غادي يقرنوا لا كريم شونتي فلاس نكوفري غير الدكتور لا شونتيا لا شو ديالنا ما كلاصين تمام البناني الا غادي يغو ماكيا ايوا شو باسكو البنان معروف يتوغل دابا كان سي بور سا يقلق ثغما فيغ دوما البناني غنكلاصيغ المغمن ابري دميلا هي تكون كان تثماتين وغادي درت غير لا فيديو سوفلا نزوز راس جوست الكاكاو كم تخدم نتاس كي تعجب زعما نتا سرنمت الكاوكاو تخممت اكني فهمت كنت تفضل كان يون يوا كان تزرمت لا روسيتي تخماي كنت ساكيا بسكوين رولين فارسين سلبانات سمحتي كان باسكو سوفوسي وتفا تليفون هذا كي تولي نتا كاع زاتس فنين مليح لا روسيتي كاع ومانطو سير مع لا فيديو راه كنت عجبن ما تعجبك كنت بارطاجي الحفاف نكوت هو كنا تزرت ثيا ارنمت ابوني متك لاشين كي كويزين شنيت زهره سوتلايت قبيلي هرتا كرا كنت ديني رجع كنت لهنا تلويث سرسوفات